27 حملة عام 2026 سلامتنا يبصحكم كبرات تخطاتلتنا نهلو ميستداولو زيناتات حيزنا قريبنا لنا بقدامنت كندرستاتهم بيت فردي كاليغاري كندا بلعلي إيرتراويان وسانة محلاليفو سراويت سودان نتي رئيسة كتما كارتون مس إل أوبيد زرخب عبيد إرجع ملؤ بملؤ كم زقوطاترو قليتو كينيا منستر سومالينا بهاجرا كياتو كالكيلا أغوانداوي دبلومات أولارا أوتونوك أتسأل مرحو الدب حبرات هاجرات نمخان إي ودادرالو أبا ديمقراطية ريبابليك كونغو لبدا إيبولا بزلعل بركي يوسخالو هاجراويت كانتا كعصو مربب دك أنستيو تركي تعويتا زبليوم زرسرا مسعب بيت فردي كاليغاري كندا بلعلير 4 إيرتراويان وسانة محلاليفو أب كتما كاليغاري زركب بيت فردي مستياب زحلف عمت عب مونغو إيرتراويان زقات أما قونتي بزتا أساسر أب لعلي 4 إيرتراويان وسانة كم زم محلالفت مالي 26 حملة BBC زوج حبريتا يملكت أبي ورح مسكرم قلت شحن 23 أب كتما كاليغاري كبابي فولكون ريج أبي مونغو دقفت منقست إيرتران تقاومتن بستلعل نعبي أبي نبرت إنو تنسفيح مقدعتي أكالن كمز بتحز كاريو بوليس كاليغاري نازخونتات عب تاريخ تا كتما كاب زقات أموزخفة هزباو نعب كبل كليز أونيرو نازي سعيبو بركت زبولو سبات بقبن تخصيصهم كملالو سدحر مزنح تمالي دانيا هاري فان هارتن أبلع ل 4 إيرتراويان نايمود أتاو سنة هيبولهم أتم 4 ولك أصابات عب نعبي مكفالو كمون نقونت زوع الأطوار محسب زبلو جبنات استخصصوا قينهم أتم اتفاقات تباهيلهم استرخبوا لك أصابات نستوسن جزي كاب 10 تخلتك 17 تشمون تأوار حبيلو عب تحتيز أنواع مكتال بوليسن قدم من قصاصن كتأنحو تفريدهم علو محبر سبهم نستوسن ساعات كسر حست عززهم قينهم نزمت 10 عمتات زخون يكون عينة أطوار قينات وين نقونت إذا قال كل نجارات نقيح جدما تأكيدهم علو دانيا هاري فان هارتن وصانو أبزم محل الأوان أبا كندا زخون يكون بوليتيكاو في اللي بقونتن بنعبن كفتحي فكرني بمبال أتيزا قات أما فتز أمن هزباوي تاتا ختمة أب حدا غازو دغن ناي بوليس حيل تازج أنغان منبارو قليزهم أبتي أبا مسكرم قلت شحن 23 زقات أما قونتي لعلي 250 زخونو سبات إيد كم زناورم زفلت كوينو زاقيت بوليس أبا لعلي 28 سبات تستفل عليه كستات قبن مسريت ركاب أتي بوليس ناتو قداين ممرمارن تواساتي نمل العين كساب حجي سفيح سرحتي كايد كم زلن نتم بتمساسالي تجوارات كساتفو زخولو سبات كم متنقطع كخون كم زخل تعذبتي قلت سراويت سودان ناتي رئيسة كتما كارتوم مس إل أوبيد زرخب عبيد أرجع ملؤ بملؤ كم زقوزات رجاليزهم عند علماء مقطعات أرجع على صادرات سراويت وهابي قلت أف دقف أبي سمين كردفان ن إل أوبيد نمقطعات زجبر فتنة دو كبل مقبار كم زخانة سراويت سودان فليتهم أبصاب الجزيرة كم زملكتو سراويت سودان نترجع على صادرات بمقطعات وتهدرات أتوارن ندادن كالوت عقد دستنا جرات بقليلوهن كساس كم زخلون بانت أروع تقوجلو وهابي قلت أف دقف نرسى كتما جزات سمين كردفان زخنت أول عبيد نخي قطعة رازق العدل كم زخنة عمل كيتوم أب كتما أول عبيد فرق مليون زخنو سبات كم زلون جل عتق وهابي كلتوف دقف قبل عليه سلاموين سبات كبير سبعة جهزتين دبدب درون يفتن كم زلون سبات يعمل كتوم أب تختما بتعتق جل قدم قبل سبعوي قبل عليه سلاموين سبات كبير سبعة جهزت كم استفدت سما ودب حبرات هجرات أفريتو كم زنبرن تقداي بكمشين سبعة مسلات ودب حبرات هجرات ستحزر أسا قداي كم زخنة نفلات جل عتق RSF نتك عند ترجعت مالي سنبت النمقط عرب زجبرو فتنة سراويت سودان بالعلمة كم استخلخلن دماوي وجب بمكياد عب مونغو كارتومن أول عبيدن زركبا كتماتات كم استقطعترن دمات تأبطاب ملكت سراويت سودان بسخفة متقعة ختماتات كرفان جاريكن بمقط عرب لعل عتق جل RSF كبيت كسارا كم زوردن ندحليت كان سحب كم زجبرون أفليتهم سراويت سودان زوستو زلو تهدراو متقعة بمقطعلنا ترسا كتما كارتوم مس إل أوبيد زرخب عبيد أرجع على صادرات ملؤ بملؤ كم زقوزات رودما أفليت اللهم غازيتنيا الجزيرة الميقداد الروحايد سراويت سودان نتيك عند أرجع ملؤ بملؤ أنت تقوزات يروى أبى وش تعوارح نمجمر تاجزي عم منقر سكتما كارتومن كوردوفانن قد تاوي ركب كلوزا جبر مخانو حبيرو كينيا منيستر سوماليا بهاجرا كي أدخل كلا سبسلطان كينيا منيستر قدات وصاي بريزيدنت سوماليا بنيروبي هاجراو معروف نفرتي جومو كينيا تامس بتحدنا بمقدشو كم زملسو صبصبات يملكتو اتحد خابتم نايك اربا بوليتيكاو محز بريزيدنت حسن شيخ محمود نابا وشتي فيلا سوماليا كم لعلواي 7 زرقه بعل سلطان نابت هاجر كاتو كم زي فقدلو نابرسه كتما سوماليا قدم مملاسو بسبسلطان كينيا كم استحبرو صبصب بايدا اونلاين ب 26 حمل حبيروم منغست كينيا يكون فيدرالوي منغست سوماليا اتي منيستر نمنتاي مئتاو كم استقلكلز جلص مغلص
መግለጺ ኣየውጽን ዘለው እዚ ፍጻመ ብዛዕባ ዲፕሎማሲያዊ ዝምድና ናይሮብን መቃዲሾን ሓድሽ ሕቶታት ከበግስ ተኽእለሎ ኣብ ዝሓለፈ ወርሒ ሰበስልጣን ኬንያን ካልኣይ ምክትል ቀዳማይ ሚኒስተር ሶማሊያ ነቲ ዝድለ ኣገባባት ኢሚግሬሽን ከየማልኣ ናብቲ ሃገር ኣትዩ ብምባል ካብ ናይሮቢ ከም ሰጎግዎ ዝዝከር እዩ ብኻልእ ወገን ሶማሊያ ኣምባሳደር ኬንያ ፀዊዓ ከም ዘላ ተገሊጹ ሓያሎ ሚኒስተራት ሶማሊያ ናብ ናይሮቢ ከኣቱ ተኸልኪሎም ዝብል ጸብጻባት ጽዒቡ ፌደራላዊ መንግስቲ ሶማሊያን ኣምባሳደር ኬንያ ኣብ ሶማሊያ ፀዊዑ በመሰረት ወግዓዊ ምንጭታት ሰበስልጣን ሶማሊያን ኬንያን ብዛዕባ እቲ ኣባላት ፌደራላዊ መንግስቲ ሶማሊያ ኣብ ናይሮቢ ኣህጉራዊ መዕርፎ ነፈርቲ ጆሞ ኬንያታ ደው ኢሎም ናብ ርእሰ ከተማ ኬንያ ከኣቱ ዝተኸልከለሉ ዝተገልጸ ፍጻመ ዝምልከት ኩነታት ክዛተዩ ትጽቢት ይግበር ምንጭታት ኣብ ውሽጢ ሚኒስትሪ ጉዳያት ወጻኢ ሶማሊያውን ኣረጋጊጾም ኣምባሳደር ኬንያ ኣብ መቃዲሾ ናብቲ ሚኒስትሪ ከም ዝተጸውዐን ሰበስልጣን ሶማሊያ ብዛዕባ እቲ ጉዳይ መብርሂ ክሕቱን ትጽቢት ይግበር ኡጋንዳዊ ዲፕሎማት ኦላ ኦቶኑ ቀጻሊ መራሒ ውድብ ሕብራት ሃገራት ንምዃን ይወዳደር ኣሎ ኡጋንዳዊ ዲፕሎማት ኦላራ ኦቶኑ ቀጻሊ ዋና ጸሓፊ ውድብ ሕብራት ሃገራት ንምዃን ቆቢዑ ብምድርባይ ንኣንቶኒዮ ጉተሬስ ብምትካል ሻብዓይ መራሒ ውድብ ንምዃን ከም ዝደልዩ ኣረዲዩ ኣቀዳሚ ኣቢሉ ምክትል ዋና ጸሓፊ ውድብ ሕብራት ሃገራት ኮይኑ ዝሰርሕን ፍሉይ ተወካሊ ህጻናትን ምዕላይ ዕጥቃዊ ጎንጽታትን ዝነበረ ኦቶኑ ዓርቢ ናብ ፕሬዚደንት ሓፈሻዊ ባይቶ ውድብ ሕብራት ሃገራትን ቤት ምክሪ ጸጥታን ኣብ ዝለኣኾ ደብዳቤ ነቲ ውድብ ንምምራሕ ባህጊ ከም ዘለዎ ኣረዲዩ بهاجر أوغندا استوكل ود 75 عامات دبلومات أولارا أوتونو نت بعد مزدفن خلت 5 عامات نتود بسمرحن غوتيريس كتكن أب قلولاون زلو دب حبرات منقصات حدش هيوت كزرز لعلى أيو كم زصبينا ملكيتو تبل تيارت أفريقيا تصبيبو نسو أب دبدابيو أقداس نتقص على تكالوان تحدثات كغلحن عبيتا هاغراوي ግጭታት بؤن بؤدون مبال أب زغبر ጻርታት ቀዳምነት ሂቡ ከም ሰርሕኑን ኣመልኪትዩ بتوسخون نعي ودب حبرات هاجرا زقطات AI كقوم كم زخنة كم استمت أبعن قطباو معبالة زي قد لوتي كلمات لا يمخانو كم زحبرنون أتتصاب يرد أغوانداوي دبلومات أولارا أوتونو حويسو رافائيل غروسي كاب أرجنتينا حلافي هاغراوي تكال أتوميك ساعات ودب حبرات هاجرات بريزيدنت تشيلي نبر ميشيل باتشيلت مكتل بريزيدنت كوستاريكا نبر ريبيكا غرينسبان منستر وصا غداياتن مكل خالن إكوادور نبر ماريا فرناندا إسبينوسا منستر وصاي هاجر غيانا نبر كارولين رودريغاس بيركاتن بريزيدنت سينيغال نبر ماكي سالنتي وددر ممرح زنحانو حزلو حصيات كم زخانو اتتصبصب أملكيتهم أتي مسرح من مراز أبز سامونزي أب 15 هاجرات بزقامة بيت مخرج ذات حبرات هاجرات كم سالت اتحبرت ملكت أبا ديمقراطية ريبابليك كونغو لبدا إيبولا بزل على بركي وسخلو أبا ديمقراطية ريبابليك كونغو زرزلو لبدا حمام فيروس إيبولا بزل على درجة ناوسخي خيد كم زلون كساب حجي بزحنايتم بفيروس تلخفو سبا 3,300 كم زبتحن بزح زموتو دما عاد شحن 450 كم زبتحو منستر عنا هاجر تكالت عنا على من أفريتم أزد مانتي عب مبرقو كفالة هاجر استرائي لبدا حدا كابتم زخافون زسكفون تاريخ هاجر غير ولا تباهيلو سامويات عنا نت لبدا نمقصر عب زغبرو زلو من قصقاص عبيت عنقفاتات يغاطمو مابزلولو ات لبدا بسترائيل كبابيتات ركبو عطقات كجلتا زكايدو زلو وغان زيرغو كنتاتن سامويات عنا ناب كل كبابيتات بصحم كتابة حكمنا نمهاب عبي انقفات كوينوم يركب أبقى كبابتات زركبو نبرتي بسانكي زرخبو زلو جوجي حبريتا بلعلي سمويات عنا وهاب حكمنا زي ما تأمن يرئي لو أزيد محموماتنا بحكمنا كعم مخان نخعك أو نتحمام بزيادة نخلاب عن مخنياتي خونا لهم تكالت عنا على مس منغستي كونغو بمخان متنسافح وفري كتابتي كايدو كان تهلو يخون بر إذا فيروس نابكو رابط هاجرات كي لا بعزلو سقات زلعلى بمخانو عبي دوبات زقبر مكتتال زلعلو خين يركب بحفشا هزبي ملكتات اتحمام كم رسني دخان قطع جوالاتات كبير رئيس حمام من قصيلو دما تملاسن وصاتن مسريو بقلطفنا بماكلات تكالات عنا كخدو كم زلو سمويات تحساسب لو كبل لومي 20 شعاتن حمله الجزيرة زرقحو حبريتا يا ملكت هاجرايت غانتا كوعصا مربب دق انستيو تركي تعويتا هاجرايت غانتا كوعصا مربب فوليبول دق انستيو تركيا فصامن مغاطمتا برازيل 3-1 بمسعر تعواتي شامبيون كينا اب ماكو تشاينا استخايده وددر شامبيون صوتاتات مبرق اسيا دومه لعل بقعت زرعي تركي اب تاريخان خلاي غزيات عويتا تركي اب فرق فصامون نا انغاديت اتوددر تشاينا بمسعرا ناب فصامه بصيحه اذا عود دمان تركي ناب كاله معرف زسغاغر وصيت مخانو تنتنت تعودي يغلصوم كبرات تخاتلتنا نهلو ميسوني استدالو زيناتاتنا ابزي زازمنا لنا دحر قطري بزفنو زينا ساعات كسابن الرخبه سلام معلتي